وزعنا الاسئله، ما اريد بعد اي صوت. اللهم ارزقنا نجاحا لا ادري من اين، لان وجوهنا مو مال قرايه. ابني، بابا، ما يصير تحكي بالامتحان. يعني ليش ما يصير احكي؟ شنو الاسئلة نايمة وخاف تفز؟ صدق كذب؟ هاي شنو؟ هاي شنو استاذ؟ هاي اسئلة صعبه، هاي لو بس حط وياها طلقه كان صار تهديد. ابني، هاي الاسئلة انا مطلعها من الكتب. لا مستحيل استاذ، هاي جايبها من تركيا. اي والله، شوف هاي اسئلة صعبة عليها قمرق هاي. زين، هاي شو السؤال الاخير هذا؟ والله شو اجاوب عليه انا؟ مع تمنياتي لكم بالنجاح، يعني شو اكتب لك؟ رحم الله والديك؟ تفضل. انت لو قاري ودارس ما تسوي هالشكل، فهمت لو لا؟ اكتب اكتب ابني، جاوب جاوب، ايه. سعد سعد، السؤال الاول. شو السؤال الاول؟ اخابر عليه مغلق، وين اريد جواب؟ اعطيني جواب. ولك السؤال الاول تركته. ليش تركته؟ يعدي. أوي. سؤال ثاني، سؤال ثاني. السؤال الثاني ما اعرفه. ما تعرفه؟ قل له ممكن اتعرف؟ غبي غبي استاذ، خلي سعد يقوم من يمي. ليش؟ استاذ، ما يصير اثنين اغبياء بنفس المكان. اسكت وجاوب. ماشي ماشي. سعد سعد، راح اطلع البراشيم وانت تلزم ظهري. فوت سالم. الله يسلمك العزيز. باليه لو نقل هو. هاي شنو؟ براشيم؟ لا، هذا سعد ذب لي رقم، هذا من بداية السنة يتحارش فيه، باكر اللي اجيب اخواني عليك حقير. انت ما تستحي؟ مو عيب تبني مستقبلك بالغش؟ كان سمنت غالي. إيه لا، إيه انا ضد الغش، والله ضد الغش استاذ. ما دام بعدك ما كاتب شيء، انا راح اعبرها الك. الله يخليك. هيابا، جاوب. إيه، ماشي. جاوب. إيه، ان شاء الله راح اجاوب، والله راح اجاوب. الو. بابا، مو بالتليفون، جاوب بالدفتر. إيه، ان شاء الله جاوب، ان شاء الله. ايش يا قلبي؟ ان شاء الله. باقي من الوقت دقيقتين، جاوب. إيه، ان شاء الله، بس انا اجاوب دقيقتين. اي سيرجيو راموس، انا انجح بالاخير. اي سعد، قوم قوم، دفترك صار مجلة، قوم اطلع ورد لي الاسئلة على مود هاي السماعة اللي صرناها البارحة، خليها بذاني. يلا قوم بسرعه، قوم، مو تعنسني. حاضر. يلا يلا حبوب، يلا. استاذ، خلصت. يلا، اي يلا. الو، اي سعد، اي يلا رد لي رد لي. شنو يا اغنياء اطلب لك؟ رد لي الاجوبة. اي عافية، اي. هاي ويا من تحكي؟ ومن يجي يحكي وياك؟ هذا ضميري جاي يأنبني، يقول لي ليش ما تدرس؟ اي لا صح، ضميرك. لا، جوا رحاتي جوا. بس بس بس. هاي ايش بيك؟ غير شلت راس ال battery؟ والله مو عيب، مو عيب. خلصنا من سالفة البراشيم، هنا بتجينا سالفة السماعات. العتب عليك، على اللي تاجر بيهن، على اللي يستوردهن، اللي يضحك عليك وعلى امثالك من الاغبياء. الغش لا يقبل به القانون ولا الشرع. يلا جيب اوراقك وانت اطلع برا، يلا اطلع برا، انت راسك. استاذ، كلامك على عيني وراسي. إي شنو؟ بس اكو شغله اريد احكيها. ها، تندمت؟ لا ما تندمت، بس اللي كان يريد بالسماعه هذا سعد اللي كان قاعد هنا. اي والله، خب مو ارسب بوحدي. باقي من الوقت دقيقتين. دقيقتين؟ شو هالفصحى هاي؟ اي خوش، اي خوش خوش، انا طليتك وما طبيت. يلا.